وين راحت؟ شنو هاي؟ شنو؟ الله يستر. شوف. ايه. شنو؟ ايه هسه. شنو ما ادري. شكو؟ سجاد قامه. شبيه هالقامه؟ شبيه؟ طاب بالقهوة وبالسوق وهو وقامته ومكرسي وقام الدنيا قلب. اي عاشتيده والله. هذا ابوه كله صوت ابوه ما يشعل. هو مو صوت. ها؟ صوت ابوه قال لها بس تكنيك. بس تكنيك ولك طيح الله حظك. ولك هذا المتاب ابوك عمك هذا. بتسري روح جيب استكاب شاي. شوف تاليها. دمشي امشي. خليه يخابر لك. هو راح ابوه. بس المشاكل معه. لا تكون يشيل التليفون. الله يساعدك اخوي. شلونك؟ شلون صحتك؟ والله الحمد لله والشكر. يقول لك اخوي ولا هو هذا خبر ما ادري شلونه. بس اقول لك سجاد ابنك كبسي مدري شلون مسوي هوسه بالقهوة. يا اخوي احنا ناس معروفين بالولايه. ها؟ ناس معروفين بالولايه. اي وإن احتراماتنا فتالية السجاد يوسخ سمعتنا فشله. خاف باكر عقبه يقولون النار خلفت رماد. ابوي خلي انا. اخوي اي بعد عيني. اخوي راح تروح له هسه؟ اي اخوي روح له، راح معلاها لك. ترى فشله علينا. هذا الحكي ما يصير، الولاية كلها عريف، كل اخواننا، واليوم تدري بيها انت العطسه بمليون. ها راح تروح. يا الله ولو هي خبر مو زين، بس الله كريم. يلا اخوي يلا في مال الله. ابوي هدوري خابرته؟ خابرته. هسه هو قال راح اروح له وراح يبهدلك به. يلا. يلا. طيبين احنا، طيبين احنا، ودارت بينا. عمي هو عمي حتى عمي. شو مسوي لك انا عمي؟ ليش انت ايش تكره انا عمي؟ عمي ليش تروح تقول لابوي انا اروح كبسي بالقهوة ودمرت شبابي؟ دمر شبابي؟ اي دمرت شبابي عمي ليش؟ ولك بوجهك شرطته. انا ما شلون اكتب لك يا عمي؟ خير. انا ناس كيف ودحويه. انا عوفني بغير هذا. انا مرتاح. زين انت شنو؟ اخ ايش قد مرتاح انا هسه. عمي انت شنو اللي رايده من عندي بالضبط؟ ها؟ شنو اللي رايده من عندي بالضبط؟ رايدك. والله اليوم اسوي لكم مجزرة اليوم. مجزرة؟ اليوم. اليوم اذبحكم. ولك عمي. عمي. لا عمل عماك، لا تلعب. وين؟ لا تلعب، انا ما اعرف عمي ولا اعرف وين. انا مرتاح. انت لو بعقلك. لا بعقلي. لو بعقلك. انا بعقلي عمي، بس انتم ما ادري ايش تدرون. بعد عمك بس حاجتك حكاية بس. انت عمي اليوم. بويا بويا، انت مو بعقلك، لو بعقلك ها حاجيتك اني يا بعد عمك. ولك يصير ميسرة، ولك القنوات الفضائية كلها تنقلها. ماكو ميسرة. بويا بويا، بس القنوات هاي تنتهي حدث وتقول اليوم افصلكم تفصلوا اليوم. وش تطلع انا على ذنب. افصلكم تفصلوا. وش وضعك؟ اطلع اطلع اطلع. اذا تتكلم كذا تعال. بويا بويا بويا، بعد قلبي شو تدري من هنا؟ بويا حاجيك حكاية بعد قلبي، دخلني حاجيك انا عمك وهي هاي لا تسحب. عمي انا احب اتعب. ايه بعد قلبي. بس انت مو ما تحبني. ها؟ انت ما تحبني. بويا في صحيح صحيح في صحيح. ليش عملت؟ ليش؟ ليه ضايع مستقبلك؟ ابني تمشي ورا اللي كلها تمشي ورا. انا مثل ابوك ها، وصدقني تمشي وياهم ذولا متفسخين من المجتمع. امشي ويا ربعك الاولين بويا، صدقني ما حد يفيدك غير دراستك ومثابرتك بعد عمري. باكر لما تتخرج. عمي بس سؤال. قول. المتخرجين ايش حصلوا؟ حصلوا شهادة، صح ما متعينين، بس باكر عقبه يتعينون. بس بهذا الوقت عمي انت جاي تحكي. اي الشهادة بعد ما توكل خبز. ما توكل خبز؟ لا لا صدقني، غير ما تروح ان شاء الله من هذا البلد ترجع مواطن صالح تفيد مجتمعك، وصدقني صدقني ما ينبني الوطن. انت لا تشوف روحك نفسك لوحدك، ترى كل واحد يشوف نفسه لوحده غلطان. احنا كلنا مجتمع واحد، ولازم نبني العراق بيكم، انتم تبنوا الوطن. عافية ابني، عافية ابني، تصير سبع. الله يحفظك. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. اريدك هبني يحبني. ان شاء الله. بارك الله فيك. ولك تدعون والديك. لا تفشر عمي. ولك الجامع كسرت. مشتهي مشتهي كبيس. كبيس؟ يا كبس يا ابن الكبس. واحمد الصخريه، احمد الصخريه هذا اللي يبيع تاجر، تاجر جملة، يبيع سيارات. ولك يا سيارات اكو واحد، ولك اكو واحد يا بوطي، اكو واحد. لك اكو واحد صخريه.